السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بكل خير. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن عشبة جميلة جدا بتعالج أمراض كتير والكل فايدة ضرر. النهاردة هنتكلم معاكم عن عشبة البردقوش. عشبة البردقوش في منها فتل وفي منها اللي هو بيكون الشجرة نفسها او الورق نفسه بودر ومتجفف بالشكل ده بيكون شكل الفتلة معانا، وطريقة تحضيرها سهلة جدا وده هتشوفوه بنفسكم مع الفيديو. بس واحنا طبعا بنتكلم عن الفوائد اللي ممكن تجنوها من العشبة اللذيذة دي. اول حاجة البردقوش من الاعشاب العطرية الجميلة جدا اللي بتتميز بالخصائص العلاجية الرهيبة، لانها بتحتوي طبعا على العديد من العناصر الغذائية اللي بتمثل اهميتها بشكل كبير جدا لصحة الانسان. بس دايما زي ما بذكر لكم فايدة كل عشبة او ازاي ان احنا نعالجها في امراض ايه، بذكر دايما الاضرار بتاعتها. اول فايدة معانا النهاردة انها بتقينا من السرطان، لان البردقوش بيحتوي على مضادات اكسدة بتكافح او بتمنع تكون الجذور الحارة في الجسم، وبتقلل من خطر الاصابة بالاورام السرطانية. كمان بتحسن معانا حركة الامعاء، لان البردقوش بيحتوي على نسبة عالية جدا من الالياف اللي بتمثل اهمية كبيرة جدا لصحة الجهاز الهضمي، وبتحسن حركة الامعاء وبتسهل عملية الهضم. دايما الاطباء بتقولك لو عندك امساك، لو عندك انتفاخ، لو عندك غازات تقلصات، اشرب منقوع البردقوش. زي ما حضرتم معاكم دلوقتي ان معلقه بردقوش او فتله بردقوش على كوبايه ميه مغليه، انه مش هيقدر يتقبل طعمه كده، ممكن جدا ان هو يضيف معلقه عسل محلى. ما تشربش طبعا سكر. مفيد جدا للنساء سواء كنت بنت او مدام، لانه هينظم لك عمليه الدوره الشهريه، هيخفف لك من الاضطرابات اللي هي مصاحبه ليها زي التغيرات المزاجيه، المغص، الام المعده، لانه بيساهم بشكل كبير في علاج متلازمه المبايض المتعدده. زي انتوا فاهمين في نساء كده بيكون عندها تكيس، بيعالج التكيس بشكل جميل جدا جدا. بينشط الدوره الدمويه لانه بيعمل على ضبط ضغط الدم، وبيقينا من امراض الاوعيه الدمويه او امراض القلب، لانه بيحتوي على نسبه عاليه جدا من عنصر البوتاسيوم والمغنيسيوم. بيعالج الارق والتوتر، الناس اللي بتبقى عندها قلق مش عارفه تنام، بيبقى عندها اعصابها مشدوده، عندها توتر، تقدر انها تاخد كوبايه بردقوش، بيعمل على طبعا الارتخاء الاعصاب، وبيديك الشعور بعدم الشعور بالالم، بيقضي تماما على التوتر بشكل كبير جدا. بيقوي المناعه. البردقوش بيحتوي على نسبه عاليه من فيتامين سي اللي بيساهم طبعا في علاج الأعراض المصاحبة لنزلات البرد، الإنفلونزا، العطس، الرشح، السعال، السيلان. بيعزز الجهاز المناعي وبيحفز الجسم على إنتاج أجسام مضادة بتقلل طبعا من خطر الإصابة بالأمراض المناعية. مفيد جدا لصحة العين لأنه غني بفيتامين A اللي بيعمل على عدم أو الناس اللي هي كبيرة في السن بقى دايما عندها اهتمام أو تنكس بقعي، لا بيقدر ان هو يخلصك من الشعور ده. فوائده كتيره صح، ايه اخطاره او مخاطره؟ مع كل الفوائد دي في مخاطر للبردقوش. اول حاجه ان ممنوع طبعا الناس اللي عندها سيوله في الدم انها تشرب بردقوش، تجنبا طبعا لانها ممكن يسبب لها نزيف. الناس خلال فتره الحمل والرضاع والحمل شكل حمل ممكن يعمل لك ولادة مبكرة او اجهاض، لانه بيعمل على انقباض الرحم، فممنوع تماما تماما. لابد ان انت تعرفي الطبيب ان انت هتاخدي بردقوش لو انت خلاص عايزه تجيبي. كمان ان في نوع من انواع السكر بيخفض الدم، الناس اللي مريضة سكر، في طبعا سكر الدرجة الاولى والتانية، لا في اشخاص لو شربت البردقوش بينزل لها نسبة السكر في الدم، وده بيعارض طبعا مع العلاج او العقار اللي انت بتاخديه كمريضة سكر. فلازم لو انت عندك سكري لازم تقول للطبيب اللي انت هتشربي بردقوش، لانه هو بيكون ادرى مني في النقطة دي. كمان ما ينفعش ان احنا نحط البردقوش على سطح الجلد، ممكن يعمل تهيج للناس اللي عندها حساسية لانواع معينة من الاعشاب. ممكن البردقوش جدا ان هو يعمل لها حكة جلدية، فبالتالي بدل ما لقت نفسها بتفيد لقت نفسها بتضر. عشبة جميلة جدا
طريقة اعدادها سهلة جدا. هي كاسة صغيرة بتحط عليها كوباية مغلية، سواء معلقة صغيرة من البردوش او باكيت فتلة، وبتشربيها مرة بس في اليوم اثناء الاعراض اللي احنا ذكرناها، وبتقدرك الغرض. اهم حاجة ما تمشيش عليها فترة كبيرة. الادمان للحاجات ده والاعشاب بشكل عام يضرك مش يفيدك. يا رب اكون قدرت اشرح الموضوع بطريقه سلسه وبسيطه، وتقدر تكون وصل لكل مفهوم للكل. ولو محتاجين حاجه معينه، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش باللايك والشير والسبسكرايب. تابعونا الكرام، دمتم في حفظ الرحمن، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.